السلام عليكم. راح ندير معكم حلوة سهلة وبدون زيت، ان شاء الله تعجبكم وتجربوها. عندنا 3 حبات بيض، قرصة ملح، 200 غرام سكر، خلطوهم مليح ومن بعد زدت عليهم قشور ليمون او قشور برتقال، زدت عليهم ملعقة صغيرة قرفه. هاد الحلوة تجيكم معلكه، تقول تحسوا قشوره فيها العسل داخل. زدت 50 غرام لوز مرحي و50 غرام جوز، ضفت 2 ملاعق كاكاو و250 غرام فرينه وملعقه صغيرة خميره. نخلطوا كامل المكونات مع بعض. هي العجينة راح تجيكم تتلاصق في اليد. جبت ورق الطهي وحاولت نحلها. بعد ما حليتها نسقم الاطراف. الفيديو راه واضح. دخلتها للثلاجة 15 دقيقة ومن بعد دخلتها الفرن، شعلت من تحتها ومن بعد شعلت من فوق. هذا اختياري، درت سكر ناعم و2 حبات قارص، زينتها من فوق، قطعتها بشكل طولي ومن بعد قطعتها مقروطات، وها هي واجدة معنا. ان شاء الله تعجبكم. ما تنسوش تدعموني على صفحتي على الانستغرام وعلى الفيسبوك نفس الاسم. نقول لكم ان شاء الله تجربوها، وما تنسوش ديروا لايك واشتراك. يعطيكم الصحة والسلام.